أيا من يدعي الفهم إلى كم يا خلوهم تعبي الذنب والذنب وتخطي الخطأ الجم. أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب، ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم. وحتى متى جافيك وإبطاء تلافيك طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولاك فما تقلق من ذاك، وإن أخفق مسعاك تلظيت من الهم. وإن لاح لك النقش من الأصفر تهتش، وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم. تعاصي الناصح البر وتعتاص وتزور وتنقاد لمن غر ومن مال ومن نم. وتسعى في هوى النفس وتحتال على الفلس وتنسى ظلمة الرمس ولا تذكر ما ثم. ولو لاحظك الحظ لما طاح بك اللحظ، ولا كنت إذا الوعظ جل الأحزن تغتم. ستدري الدم للدمع إذا عاينت لا جمع، يقي في عرصة الجمع ولا خال ولا عم. كأني بك تنحط إلى اللحد وتنغط، وقد أسلم كره إلى أضيق من سم. هناك الجسم ممدود ليستأكله الدود إلى أن ينخر العود ويمسي العظم قدرا. ومن بعد فلا بد من العرض إذا اعتد، صراط جسره مد على النار لمن أم. فكم من مرشد ضل ومن ذي عزة ذل، وكم من عالم زل وقال الخطب قد طم. فبادر أيها الغمر لما يحل به المر، فقد كاد يهي العمر وما أقلعت عن ذم. ولا تركن إلى الدهر وإن لان وإن سر، فتلفى كمن اغتر بأفعى تنفث السم. وخفض من تراقيك فإن الموت لاقيك، وسار في تراقيك وما ينكل إنهم. وجانب صعر الخد إذا ساعدك الجد، وزم اللفظ إن أد فما أسعد من زم. ونفس عن أخي البث وصدقه إذا نث، ورم العمل الرث فقد أفلح من رم. ورش مرشه انحص بما عم وما خص، ولا تأس على النقص ولا تحرص على اللم. وعادل خلق الرذل وعود كفك البذل، ولا تستمع العذل ونزه عن الضم. وزود نفسك الخير ودع ما يعقب الضير، وهيئ مركب السير وخف من لجة اليم. بذا أوصيك يا صاح وقد بحتك من باح، فطوبى لفتى الراح بآدابي يأتم.